السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه تتمة تاع موديول فينانس بوبليك. دونك في هذا الفيديو ده ان شاء الله غنشوفوا واحد الشابيتر اللي هو مهم ومهم بزاف اللي غادي نشوفوا فيه لي برينسيپ بودجيتير. دونك غنشوفوا اربعه لي برينسيپ اللي هما مهمين بزاف. اول برينسيپ هو البرينسيپ دو لانواليتي، ثانيا غنشوفوا البرينسيپ دو لونيتي، ثالثا غنشوفوا لو برينسيپ دو لا سبيسياليتي، واخيرا لو برينسيپ دو لونيفرساليتي. دونك هادو ربعه لي برينسيپ اللي مهمين بزاف وكيتحطوا في كل امتحان. هذاك الشيء علاش خاصنا نكونوا فاهمينهم وعلى الاقل شادين لو نوسيون دو باز ديالهم. دونك كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. بدايه قبل ما ندوزو لي برينسيپ بودجيتير ضروري خاصنا نكونوا عارفين دي نوسيون دو باز ولا دي ديفينيسيون اللي كنستعملوهم بزاف في الفينانس بوبليك. دونك اول ديفينيسيون ولا اول مو كنستعملوه هو لو مو تاع بودجي. دونك اش كنعنيو بهذا البودجي هذه؟ دونك لو بودجي سي ان اكت par lequel elles sont prévues et autorisées les recettes et les dépenses annuelles de l'État. دونك البودجي هو واحد لاكت اللي كيجمع لينا لي روسيت اي لي ديبونس تاع ليطا. ولكن الا لاحظتوا مزيان غتلقاو بلي حنا مستعملين واحد جوج لي مو اللي هما بريفو اي اوتوريزي. دونك فاش كندويو على لي ressources de l'État sont prévues. Qu'est-ce que ça veut dire prévu؟ يعني les ressources ولا الموارد تاع الدولة كنتوقعوهم. علاش؟ car les principales ressources de l'État elles sont connues. حيتاش عارفين اشنو هما الموارد الرئيسية تاع الدولة اللي هما الفيسكاليتي، les impôts et taxes الضرائب، la TVA، l'IS l'impôt sur les sociétés et l'impôt sur le revenu. donc الموارد الأساسية تاع اللي كتعتمد عليهم الدولة راهم باينين. هذاك الشيء علاش هاد لي غصوص هادو كنتوقعوهم باغ اكزومبل العام الجاي باينين الموارد شنوهما اللي كنعتمدوا عليهم. هذاك الشيء علاش ديما كنقولوا لي غصوص سون بريفي ولكن اون لي كوني با دون مانيير بريسيز. ماشي متاكدين 100% بلي هادوك الموارد هما اللي غادي يصدقوني فاش كنديروا واحد ليبوتيز على لوا دو فينونس تاع العام الجاي. فبالتالي هنا غير كنتوقعوهم ولكن ما متاكدينش 100%. حيتاش ممكن واحد المجال باغ اكزومبل السياحه يدير فايت ولا توقع شي كارثه. فبالتالي هنا فقط اننا كنتوقعوا سو سون دي زيبوتيز. هذاك الشيء علاش كنقولوا ديما لي ريسورس سون بريفو متوقعين. وإلا مشينا لي ديبونس غنلقاو بلا لي ديبونس sont autorisées. Ça veut dire, lorsque le Parlement vote la loi de finances, par ce vote donne l'autorisation au gouvernement de réaliser ces dépenses-là. Donc, les dépenses qui sont autorisées, علاش؟ حيتاش le Parlement اللي هو البرلمان باش كيصادق على واحد لoi de finances جديد. دونك البرلمان كيعطي لوتوريزاسيون يعني كيسمح لو غوفرنمون اللي هي الحكومه انه يرياليزي انه يطبق هذوك لي ديبونس اللي اتفقوا عليهم. دونك باش نديروا اي ديبونس ضروري خاصو يكون اوتوريزي يعني خاصها تسمح لينا البرلمان تعطينا السماح اننا نستعملوا هذوك لي ديبونس ولا نطبقوهم. دونك ان فوا نسمعوا لي ريسورس خاصنا نعرفوا بلا هم بريفي اي لي ديبونس elles sont autorisées. دونك احنا دابا عرفنا شنو كنعنيو بالبودجي. ثاني ديفينيسيون اللي غادي نعرفوا اش نعرفوها هي اللي هو لا لوا دو فينانس. دونك لا لوا دو فينانس ديما كنسمعوه ولكن اشنو كنعنيو به؟ دونك لا لوا دو فينانس elle détermine pour chaque année budgétaire la nature, le montant et l'affectation de l'ensemble des ressources et charges de l'État ainsi que l'équilibre budgétaire qui résulte. دونك لا لوا دو فينانس هو واحد دوكيمون اللي كيتحدد لكل عام. دونك اي سنه كيكون عندها واحد القانون الماليه خاص بها اللي كيحدد لا ناتور اي لي مونطون. دونك كيحدد لا ناتور تاع هذوك لي ريسورس يعني منين كيجيو هذوك الموارد، وكذلك لا ناتور تاع هذوك لي ديبونس يعني فين كنحطوا الفلوس، وكذلك لو مونطون يعني شحال تاع الفلوس غادي نحطوا ولا شحال الفلوس غادي تدخلنا، وكذلك كيكون فيه لو ريزولطا كيحافظ لينا على ليكيليبر بودجيتير كي ريزولت يعني كنشوفوا واش لي ديبونس اللي هما كبر من لو ريسورس ولا العكس. دونك هذا هو التعريف تاع لا لوا دو فينانس. ولكن هاد لا لوا دو فينانس est une traduction des objectifs économiques et financiers du gouvernement. دونك هذا لوا دو فينانس هو فقط واحد الترجمه ولا واحد التطبيق تاع هذوك لي زوبجيكتيف ايكونوميك اللي كنكون معول عليهم. باغ اكزومبل في سنه 2020 كنا دايرين في البيدجي تاع 2020 كانت مبازي على دي زيبوتيز ولا دي سيناريو. باغ اكزومبل لو ديفيسيت بودجيتير بغينا يزيد، بغينا نزيدو من لو طو دو كرواسونس، بغينا نقصوا لانفلاسيون، وكذلك نقصوا لو طو دو شوماج. دونك لا لوا دو فينانس هو اللي كيترجم لينا ولا كيطبق لينا
هادوك لي زوبجيكتيف اللي كنكونوا حاطينهم. دونك لا لوا دو فينونس سي اون تراديكسيون دي زوبجيكتيف ايكونوميك اللي كتكون حاطاهم ليطا. دونك هادو جوج لي ديفينيسيون اللي خاصنا ضروري نكونوا فاهمينهم باش نبداو في لي برينسيپ. دابا ندوزو لاول برينسيپ اللي غادي ندويو عليه اللي هو لو برينسيپ دو لانواليتي. دونك انواليتي جايه من لاني. دونك لو بودجي اي فوتي بور ان an. دونك هاد لو بودجي هذا لو برينسيپ دو لانواليتي كيأكد على انه اي لوا فينونسيير ولا اي اني بيدجيتير خاصها تكون فقط لسنه واحده. دونك لاني بيدجيتير كوريسبوندون ا اون اني من لو 1 جانفي حتى لو 31 ديسمبر. يعني كاع هادو لي ريسورس ولا لي ديبونس اللي غادي نديرو خاص تكون اللي خاصنا نطبقوهم في عام واحد. ما يمكنش نديرو لوا دو فينونس اللي غادي ندخلو فيه الفلوس ولا نديرو فيه دي ديبونس اللي غتكون في عامين. دونك لا لوا دو فينونس البرينسيپ اللي هو كتأكد عليه دو لانواليتي اللي هو اننا خاصنا نديرو لي ديبونس اي لي روسيت في عام واحد من لو 1 جانفي حتى لو 31 ديسمبر. دونك هاد لو بيدجي هذا doit être voté avant le début de chaque année budgétaire. دونك قبل ما تبدا السنه خاصنا نكونوا حنا موجدين ليها البودجي ديالها ولا لوا دو فينونس ديالها. دونك ما نستناوش حتى لو 1 جانفي عاد نبداو نقراو ولا نوجدوا لهذاك لا لوا دو فينونس جديد. دونك نوجدوه ديما قبل ما تبدا السنه. et qui n'est valable pour une année et qu'elle doit exécuter au cours de cette même année. يعني كاع داكشي اللي يكون في البيدجي ديالنا لي ressources et les dépenses خاصهم يطبقوا في هذيك السنه فقط. ولكن كاينين دي زيكسيبسيون اللي هما استثناءات بالنسبه للبرينسيپ دو لانواليتي. لو برينسيپ الاول اللي هما لي سو سون دي ديسبوزيسيون ريلاتيف aux autorisations de programme. باغ اكزومبل الدوله كتاخذ كدير واحد الانفستيسمون باغ اكزومبل في لي زوتوغود، فبالتالي فاش كتحط الفلوس في هذا الانفستيسمون هذا مستحيل انه لي زوتوغود يكملوا في سنه واحده. دونك كياخذوا على الاقل واحد 3 سنين ولا 5 سنين. فبالتالي هنا بحال كنضربوا في هذا البرينسيپ تاع لانواليتي. هذا الانفستيسمون هذا غادي ياخذ لينا اكثر من عام. دونك هذه واحد الاستثناء حينتاش هذاك الانفستيسمون مستحيل انه يكمل في عام واحد. هذا هو الاستثناء الاول بالنسبه لي بروغرام اي لي انفستيسمون اللي كياخذوا لينا وقت طويل. كاينه ليكسيبسيون نيميرو 2 اللي هما لي ديسبوزيسيون ريلاتيف ا لا جيستيون دو لا ديت بوبليك. باغ اكزومبل فاش كتاخذ الدوله المغرب باغ اكزومبل واحد القرض من صندوق النقد الدولي ولا من عند اي دوله اخرى، فاش كتبغي ترجع هذاك الفلوس اللي خدات من عند هذيك الدوله مستحيل انها ترجعهم في عام واحد. فبالتالي حنا فاش كنكونوا دايرين لوا دو فينونس خاصنا نديروا هذاك الشيء لكل سنه، ولكن مستحيل اننا نرجعوا هذاك لو ديت كامل في سنه واحده حيت غادي ياخذ لينا بزاف السنوات. هذاك الشيء علاش هذا واحد الاستثناء بالنسبه للبرينسيپ دو لانواليتي حيتاش غنحتاجوا سنوات طويله باش نرجعوا لو ديت بوبليك ديالنا. وكذلك عندنا اكسبسيون الاخرى اللي هي لا لوا دو فينونس ريكتيفيكاتيف. سا فو دير هذا لوا دو فينونس هذا فاش كيكونوا دي كونترانت ايكونوميك. باغ اكزومبل في سنه 2020 عندنا فيروس كورونا، كانت الدوله من قبل حاطه دي زيبوتيز شحال غيكون عندنا في الطو دانفلاسيون، شحال يكون عندنا في الشوماج، شحال غنزيدو في لوطو دو كرواسونس. ولكن فاش وقعت الجائحه هذه هاد اللوا كامل الفينونس خاصنا نبدلوه. فبالتالي هذا اللوا هذا ما بقاش صالح لهاد السنه هذه. دونك خاصنا نديرو لوا دو فينونس جديد وقانون الماليه جديد. فبالتالي ما بقاش صالح لهاد السنه هذه، يعني خاصنا نبدلوه. دونك هادو هما لي زيكسيبسيون بالنسبه لو برينسيپ دو لانواليتي. غنمشيو دابا نشوفو البرينسيپ نيميرو 2 اللي هو لو برينسيپ دو لونيتي. يعني هاد لو برينسيپ دو لونيتي كيقول بلا لا لوا دو فينونس اوتوريز اي بريفوا toutes les recettes et les dépenses de l'État. هاد الشيء في راسنا قلنا les ressources sont autorisées et les dépenses sont par exemple l'axe. قلنا بلا في la loi de finance يكونوا les dépenses autorisées et les ressources sont prévues. ولكن بالنسبة toutes les recettes et les dépenses. ولكن هاد la loi de finance elle doit autoriser pour un document dans un document unique. يعني كاع هادوك لي ressources ou les dépenses خاصهم يكونوا مجموعين في وثيقه وحده وفي ورقه وحده. دونك هذا هو لو برينسيپ دو لونيتي. يعني ما يمكنش نديروا ورقه تاع لي ressources في جهه
والورقه تاع لي ديبونس في جهه، خاصهم يكونوا كاملين مجموعين في ورقه واحده اكزاكتومون بحال لو بيلون لاكتيف او الباسيف، يعني خاص يكونوا كاملين متقاربين. دونك هاد لو دوكيومون هذا qui regroupe l'ensemble des ressources et des charges de l'État soumis l'approbation du Parlement. Donc هذا هو كيدوز من طرف البرلمان باش كيتم المصادقه عليه. دونك علاش حنا اصلا كنجمعوا هاد لي روسيت اي لي ديبونس في وثيقه وحده وفي دوكيومون واحد اونيك. دونك هذا عنده جوج لي بوت. كاين لو بوت الاول هو الهدف بوليتيك. علاش un document budgétaire unique regroupe toutes les dépenses et les ressources permettant aux parlementaires de prendre la connaissance de la structure globale budgétaire et aussi mettre des jugements sur la politique du gouvernement. Donc فاش كنكونوا حنا جامعين جميع لي ressources et les dépenses ديالنا في وثيقه وحده كتعاوننا اننا تكون عندنا واحد لا كونيسونس، يعني تكون عندنا واحد المعرفه على لا ستركتور جلوبال تاع البودجي، يعني شحال تاع الفلوس غادي تمشي في لي ديبونس وشحال تاع الفلوس غادي تمشي في لي روسيت. فبالتالي وكذلك كيعاوننا اننا نعطيو دي جوجمون على لا بوليتيك دو غوفرنمون، يعني نديرو دي جوجمون واش لا بوليتيك مزيانه ولا ما مزياناش. دونك هذا هو البوت الاول، هدف بوليتيك. نمشيو لو بوت الثاني هو لو بوت تكنيك. Ça veut dire il assure une présentation claire du budget car toutes les ressources et les dépenses figurent dans ce document. Donc فاش كنجمعوا les ressources et les dépenses في document واحد كتعطينا واحد لا بريزونطاسيون كلير، يعني كتوضح عندنا الفكره الفلوس مين غادي يجيونا وفين غادي يمشيو. وكذلك il est facile à contrôler et vérifier l'équilibre et les erreurs. فاش كيكون كلشي مجموع في وثيقه وحده كيكون سهل علينا اننا كونتروليو ونشوفوا واش ليكيليبر كاين ولا كان شي خطا. دونك هادو هما لي بوت تاع لو برينسيپ دو لونيتي، يعني خاص يكونوا لي ريسورس اي لي ديبونس مجموعين في ان دوكيومون اونيك. ولكن كاينين دي زيكسيبسيون اللي هما استثناءات، حيتاش il existe des budgets autonomes. كاينين دي بودجي اخرين ils portant atteinte à l'incapacité du document budgétaire. دونك حنا قلنا كلشي خاصو يكون مذكور في لا لوا فينانس لي روسيت اي لي ديبونس، ولكن كاينين بعض الاستثناءات اللي هما دي بودجي اوتونوم. بحالاش عندنا سيغما هي سيرفيس دو ليتا جيري دو مانيير اوتونوم، وكذلك CTS اللي هما كونت دي تريزور سبيسيو. دونك هاد جوج لي كونت هادو هما واحد لي زيكسيبسيون اللي ما كيكونوش داخلين في لا لوا دو فينانس تاع كل سنه. دونك هادو فقط واحد لي دو زيكسيبسيون. علاش؟ حيت لو روندومون اي لابريسي غراس ا اون كونطابيليتي ديستينك. دونك هادو واحد لي كونت عندهم الحساب ديالهم بوحدهم وعندهم الكونطابيليتي بوحدهم، فبالتالي هادو استثناءات من la loi de finances et le principe de l'unité. Car l'État a pris en charge des activités à caractère industriel et commercial. Donc, هاد جوج لي كونت هادو لي سيغما et les comptes de trésor spéciaux كيكونوا خاصين بكل ما هو industriel et commercial وعندهم كونطابيليتي خاصة بهم. كاينين لي سيغما les comptes de trésor spéciaux كاينين les gestions hors budget et les entreprises publiques. Donc هادو هما l'ensemble des éléments اللي هما دي بودجي اللي سون اوتونوم بوحدهم، ما كيكونوش داخلين في هادوك لا لوا د فينانس وفي هذاك البودجي تاع لي ريسورس اي لي ديبونس اللي كيكونوا مجموعين في وثيقه وحده. دونك هادو سو سون دي زيكسيبسيون. دابا نمشيو ندوزو البرينسيپ نيميرو 3 اللي هو البرينسيپ دو سبيسياليتي. هاد لو برينسيپ هذا سي ان فاكتور اسينسيال على لا ترانسبارونس بودجيتير. دونك ضروري خاصنا نقوموا بهذا البرينسيپ هذا حيتاش كيعاوننا لا ترانسبارونس ولا هي الشفافيه ولا المصداقيه تاع البودجي ديالنا. علاش؟ il impose de préciser dans la loi de finances la nature et l'objet des crédits. دونك هذا البرينسيپ هذا كنستعملوه بزاف فاش كنبغيو ناخذوا واحد الكريدي، يعني خاصنا نشوفوا لا ناتور تاع هذا البودجي تاع الكريدي هذا باردون، وكذلك لوبجي منه، يعني منين غادي يجيونا هذوك فلوس وشنو هما الهدف منهم. دونك من قبل من لا لوا اورغانيك فينانس اللي كان سنه 2015 لي كريدي اوفير سون سبيسياليزي با. دونك من قبل 2015 فاش كنبغيو ناخذوا اي كريدي كنقسموه لخمسه لي بارتي، كنشوفوا اش من شابيتر، اش من ارتيكل، ثانيا اش من ريجيون اللي غنديروا فيها داك الانفستيسمون، رابعا اش من باراغراف، وخامسا اش من لين. دونك كيما كنشوفوا البرينسيپ دو سبيسياليتي كاننا كنديطايو الماكسيموم هذاك لو كريدي
اللي غادي نشدو فين غادي نستعملوه، حيتاش كيعاوننا في لا ترونسبارونس، يعني ماشي نشدو واحد الكريدي ونستعملوه في شي جهة أخرى، فبالتالي كنشوفو بالضبط منين غادي نجيبو هداك الكريدي وفين غادي نستعملوه. ابتداء من بداية سنة 2018 l'architecture budgétaire de la loi de finances est modifiée. تبدلات هادوك لي برينسيپ اللي كنا شفنا من قبل تبدلوا ولاو دي كونط اخرين. دونك فاش كنبغيو ناخذوا اي كريدي كنبداو اولا بلو تيتر. مثلا باغ اكزومبل غنشدو واحد الكريدي لي تيتر ديالو هو لي ديبونس دو فونكسيونمون. ثانيا كنشوفوا اش من شابيتر لو شابيتر دو بيرسونيل. ثالثا كنشوفوا اش من بروغرام. Par exemple, on a le plan de développement du secteur commercial de 2020. Donc, bien ناخذ هذاك الكريدي باش نعاونوا le développement تاع السيكتور كوميرسيال. رابعا نشوفوا اش من ريجيون. Par exemple, غنخدموا في الريجيون تاع كازابلانكا سطات. رابعا غنشوفوا اسم البروجي. C'est la formation et la perfectionnement. وخامسا la ligne budgétaire, par exemple, les frais de formation et l'accompagnement des commerçants. فبالتالي كيف ما كتشوفوا بلا اي كريدي كناخذوه ماشي غير كنسبيسياليزي ولكن كذلك كنديطايو بالضبط الفلوس فين غادي نستعملوهم. يعني كنمشيو داكشي بار لي ديتاي من لو تيتر لو شابيتر لو بروغرام اش من ريجيون اش من بروجي وكذلك اش من لين بودجيتير. يعني هذا لو برينسيپ هذا مهم بزاف حيتاش كيعاوننا على ترونسبارونس بودجيتير، يعني الشفافيه والمصداقيه تاع دوك لي كريدي اللي كناخذو. ودابا نمشيو نشوفو الشابيتر او البرينسيپ الاخراني اللي هو لو برينسيپ دو لونيفرساليتي. دونك هاد لو برينسيپ هذا دو لونيفرساليتي اي كونت دو ريغل اللي كيتكون من جوج القواعد. القاعده الاولى هي اون ريغل دو نون افيكتاسيون. Ça veut dire elle n'est pas autorisée d'affecter une recette particulière à une dépense particulière. Donc هاد لو ريغل هادي كتعتمد على لا نون افيكتاسيون، يعني مستحيل ولا ممنوع il est interdit l'utilisation d'une recette déterminée pour le financement d'une dépense déterminée. يعني مستحيل ولا ممنوع اننا نستعملوا واحد لا روسيت، يعني واحد العائد تاع الربح ديالنا نستعملوه علاش باش نفينانسيو واحد لا ديبونس. يعني ممنوع منعا تاما اننا نهزو من لي ريسورس ونستعملوهم باش نفينانسيو لي ديبونس ديالنا. دونك il y a pas de corrélation entre les recettes et les dépenses. يمنع اننا نهزو من لي ريسورس ديالنا ونحطو في لي ديبونس باش نفينانسيو لي ديبونس ديالنا. دونك هذا هو لو ريغل لا ريغل دو نون افيكتاسيون. كذلك كاينه لا ريغل نيميرو 2 اللي هي la règle de non-compensation. Ça veut dire elle consiste à interdire la compensation d'une dépense par une recette. تقريبا بحال يمنع منعا تاما اننا نهزو من لي ديبونس يمنع منعا تاما اننا نكومبونسيو لي ديبونس بلي روسيت، يعني نهزو من هذاك البلاصه اللي كنربحو منها الفلوس ونحطو في البلاصه اللي فيهم لي ديبونس باش نفينانسيو لي ديبونس ديالنا. تقريبا كنستعملوا لا كومبونساسيون، يعني فاش كنبغيو نستعملوا فقط نهزو دي مونطون اللي هما صغار، ولا فيكتاسيون فاش كنبغيو نهزو دي مونطون اللي هما كبار. سواء دي مونطون صغار ولا كبار كتبقى لا كومبونساسيون اي لافيكتاسيون تاع اننا نهزو من لي ريسورس ونحطو في لي ديبونس ممنوعه منعا تاما. دونك هذا هو لو برينسيپ دو لونيفرساليتي. ولكن كاينين دي زيكسيبسيون اللي هما دي ديسبوزيسيون بالنسبه للبرينسيپ دو لونيفرساليتي. الاستثناء الاول مذكور في l'article 8 car il y a des certaines recettes peuvent être affectées à certaines dépenses dans le cadre du budget du service de l'État géré de manière autonome اللي هما les segments et les comptes spéciaux des trésors CTS. donc هادو هما جوج لي زيكسيبسيون اللي كاينين اللي مذكورين في l'article 8. هنا في هاد لي سيغمون اي لي كونط دو تريزور سبيسيو يمكن فقط في هاد جوج لي كونط باستثناء اننا نهزو من لي ريسورس باش نفينانسيو لي ديبونس ديالنا. استثناءات اخرين اللي مذكورين في l'article 34 اللي هما لي فون دو كونكور كذلك لي برودوي دو دون اي ليغ ديريكتومون بورتي اون روسيت dans le cas du budget général. Donc يعني كاينين دابا اربعه لي زيكسيبسيون لي سيغمون les comptes de trésors spéciaux, les fonds de concours et les produits de dons et legs. Donc هادو ربعه لي زيكسيبسيون اللي عندنا الحق اننا نهزو من لي ريسورس باش نفينانسيو لي ديبونس ديالنا.
دونك هادو كانوا هما 4 لي برينسيپ بودجيتير اللي هما مهمين بزاف. كنتمنى ان انا نكون وضحت لكم الفكره وشرحت لكم مزيان باش تقدروا انكم تفهموا مزيان هاد لي برينسيپ هادو. دونك دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.